وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف لمن خاف عذاب الآخرة. شيخ مشاري، والله أسأل الله عز وجل يعني أن نسمع صوته في الحرم المكي، وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. بيني وبينك حلوة صراحة، أحسنت أبكيتنا صراحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي وحبايبي الغاليين. دلوقتي أنا كنت قاعد تمام وسمعت أخونا ده بيقلد شيخ معين. أنا كنت قاعد يعني فحسيت نفسي إن أنا بسمع الشيخ نسخة بالكربون، الله أكبر يعني. تمام، مش هقول لكم اسم الشيخ إيه، خليها مفاجأة صح؟ خليها مفاجأة. طيب دلوقتي هقول لك على حاجة، احنا دلوقتي هنركب طيارة احنا والمصورين والناس اللي ورا الكاميرا والناس اللي بتشوفنا برضه، وهنسافر فين بقى؟ هنسافر على الحرم المكي دلوقتي. جوه الحرم كده، ونزلنا جوه الحرم دلوقتي ونتخيل ان احنا بنسمع الشيخ. طبعا الشيخ ما تسبقش، سيبها مفاجأة. طيب يلا نكمل، توكل على الله. طبعا هو الشيخ حسن ماهر المكي طبعا ليه حدر اللي هي القراءة اللي هي السريعة، ايوه، وليه طبعا القراءة اللي هي الايه الترتيل. وطبعا في فرق بين الترتيل والحدر. الله، خلينا ناخد الفتحه بالحدر وبعد كده نرجع نجيبها تاني طيب بالحدر اللي هو يعني ممكن يقرا يعني بهذه القراءه فيقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب الطريقة الترتيل بقى طبعا لما بيجي يقرأ فبيقف على رأس كل آية بس بهدوء يعني فيقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله دي كده الترتيب. طب خلينا نرجع للحدر بقى وتكمل لنا في آيات انت بتحبها كده. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا
فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. انا عايز كل الناس اللي بتشوفنا كده دلوقتي مثلا غمض عينك وتخيل كده انك بتسمع فعلا الشيخ مرماح. يعني غمض عينك للحظه لثواني. نعم. عاش قوي عاش قوي ان شاء الله عليك. يعني في يعني بيسموها يعني بعد الذبذبات او بعد ايوه فعلا الرعشه، يعني يقول لك الحمد لله رب العالمين. مش بقول لكم دكتور متخصص. الله. طب لو هنركب طياره ونعدي كده على على الكويت، مين موجود في الكويت بقى؟ ده انا من الشيخ المفضلين ليا قوي، يعني الشيخ مشاري بن راشد العباسي. يا سلام، نسمع الشيخ مشاري بن راشد العباسي. وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. والله ما لاقي كلام اقوله لك، ولو فضلت اقول لك كلام من هنا للصبح مش هوفيك حقك بجد. ربنا يوفقك يا رب، ونشوفك كده امام في اكبر المساجد كده ان شاء الله باذن الله. اللهم امين يا رب. انت لو في سفريه لالمانيا جاهز؟ يعني ان شاء الله بس نكمل الكليه. انت كنت تدرس فين؟ كليه لغه عربيه جامعه الازهر. يعني ان شاء الله شرفنا بيك والله بجد. طب يعني لو في سفريه رمضان، شهر رمضان فقط؟ لا والله يعني انا عندي زحمه في المساجد يعني. راجل عنده زحمه في المساجد، بقول له مسجد في المانيا بيقول لي عندي زحمه في المساجد. خلاص يا عم انت يعني الله اكبر عليك يا عم، ادينا مسجد. في شيخ مكلف في شهر رمضان واصبح الان امام رسمي في الحرم المكي. هو كان الاول من فتره كان مكلف فقط، لكن الان اصبح مكلف في الحرم المكي. عارف مين هو مين؟ نعم. الشيخ طبعا ياسر الدوسري هو لسه يعني منقول قريب يعني نعم، ولسه منقول من قريب اصلا للحرم المكي. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس. وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي
يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار فأما الذين شقوا ففي النار. الله يا اخي والله العظيم الواحد كان حاسس ان جسمه بيتنفض كده. الشيخ ياسر الدوسري دايما مؤثر جدا يعني من الاصوات اللي هي يعني يخليك بص تتهز قلبك يترعش كده بجد. ما شاء الله.